بتحيوا بعض في الافراح عندكم كده برضه يا شيخ العرب؟ والله بتفهم في الاصول. عايش لك خدام طول عمري. ما انت خدام بس خسيس. عمرك فكرت انت لو مت انا وضعي هيبقى ايه؟ يا ستي ما حدش بيموت فاس عمر. يا ابني ما فيش مخدرات ما فيش قضية. بره بره يا بنت الفل. مش اسم الله عليك يا شيخ العرب، اتخضيت ولا شفت عفريت؟ سليمان اتمسك وقتل ظالم. اختار المكان والزمان اللي بدك اياه والبضاعة بتكون عندك. عيب كذابة، احنا بلدنا اسمنا عمل كذب. طب ما تروح تنام، قانون الظابط عبادة. هتدور كويس. لازم ان الداخليه توقف عند حدها، انا عايزها مجزره. خلص الكلام.